علاش غدير؟ شوف، غنشوف لك واحد الجمعيه. غادا تصيفط لك واحد 5000 درهم في الشهر، ماشي مشكل. قبل هاد الوليد بقى فين؟ ها وليدي، ها وليدي، ها وليدي، اسمعني ها وليدي، تهضر راه كيكذب، راه ما زيزون ما والو، راه مصفى، راه هو مول الطوموبيل هادي. سيري كوني تكذبي، كوني تحشمي. ترى والله حشمي ما على تدوي. عرضك. تدوي، يلاه. حشمي على كنت دابا عرضك. دوي. واش ما حرامش عليك تكذبي على السيد؟ والله وليدي ما كنكذب عليك. كثر شويه. وراه هو الطلابه. مول الطوموبيل. جيبي على كشافك، سيري راه تخدمي. كينصب عليك وكينصب على سيري تخدمي. الناس. سيري تخدمي. ها وليدي، راه والله حتى كيكذب عليك. واش انت دابا، واش هادشي اللي كدير فيه من نيتك ولا؟ تا السيد عطيني وعطيني انا 100 درهم، اش غندير 100 درهم؟ انت عطاك شحال تما؟ 500 درهم هذيك ولا شحال؟ شي ما كاين شي وقف شي. واش جيتي دابا انت جاي ليا الكروه ديالي من 6 سنين وانا هنا خدامه ليل ونهار، شتا وبرد، صيف وبرد، وكلشي مجموع عليا. ولا ولا مالي. تجي تضرب ليا، جيتي انت من الاخر باغي تضرب ليا الفلوس. رزقي جابوا لي اش الله. رزق؟ دابا حنا واش غنبداو الهضرة. الطوموبيل تقول لي رزقي رزقي. هذيك الطوموبيل ديال مواليها ديال الجواد، انا جاي ندبر على راسي، ما تبقاش وسير تبرتي لي خويا راسي. فوت الكروه ديالي وسير دبر على راسك. بس انا ما عنديش، انا راه هنا فين كندبر على طرف الخبز. وانت قلتي هاد الكروه عندك، قلتي لي لا عطاك صورتي ضمصة فيها الفلوس. صورتي فيها 500 ريال، انا جلست فيها دابا 2 دقائق صورت فيها 500 درهم. انت مصور 500 درهم وانا مصوره 5 دراهم، اش غندير بهاد 5 دراهم هادي؟ 100 ريال اش غندير بها؟ ودابا الله يحضر السلامه، بكثرة الحسد ديالك ظهرك عوج، ما كتقديش حتى توقفي بظهرك، هاتي ظهرك ما كتقديش تكملي وراه به ولاو الوقفه. وقفوا معاهم وحدين بحال هكا، بغيتهم يكسبوا صحتهم. دابا عرفت غيجينيك مليح.